امين، توحشنا يا خويا. الله غالب يا حبيبنا، ça dépend. انت تخلق في الجزائر، وين تخلق واحد امريكان، واحد وين تخلق la race تاعو على بالك. كون راك هندي كون ماكش عارف كاع واش راك دير في الدنيا هذه. ثقافة 510 ال qualité هذه خو، علاش تخاف يا ربك؟ عباد périmés كيفاش les commentaires تاعهم على بالك. حابسين باك في السنة، ما باش السنة حابسين. C'est normal على بالك، راسك يوجعك على بالك. كوندور سيدي يا رب، كيفاش نايضين الشعب، كيفاش نايض، كيفاش ياكل، كيفاش يخمم، كيفاش مربي. الله يجعل خير ان شاء الله. عباك غير البغولة في الدنيا هذه يا ربك. ماشي normalement made in Algeria، made in باك البغل direct يديرو كيما هكا. باك خير على بالك باش تبانوا على الصح الحقيقة تاعكم مع بالك هكا. عجب يا خويا باك، والله العجب، والله الحمد لله على بالك. عايش لي في تيرمود يحكي على اللامبورغيني، عايش في الخرا بالزيت والسكر ولاشان وكاع والدينار يخلص يحكي على اللامبورغيني. اروح تو يفهم هذا الشعب. هذا الشعب trottoir عنده باك الزرق احمر وابيض، الشجرة، plaque stop وقهوة، وزادوا حبوا يدخلوا لهم ستاربوكس. قال لك دخلوا لنا ستاربوكس للجزائر. الشعب ما عندوش الحليب يدخل ستاربوكس. دينار يخلص يحكي على اللامبورغيني. اروح تو يفهم هذا الشعب. هذا الشعب trottoir عنده باك الزرق احمر وابيض، الشجرة، plaque stop وقهوة، وزادوا حبوا يدخلوا لهم ستاربوكس. قال لك دخلوا لنا ستاربوكس للجزائر. الشعب ما عندوش الحليب يدخل ستاربوكس. مقهود هذا الشعب هذاك. هذا الشعب ماشي تاع ستاربوكس، تاع ماكدونالدز، تاع coffee shop ولا حاجة. هذا الشعب هذا تاع هريسه، تاع كارانتيطا، frites omelette، قهوة bien serrée، حبه ميفاي وخلاص، والاذان الجامع ياذن وخلاص، وراك تمشي وراك تسمع اخو. هذا هو الشعب تاعنا. الشعب تاعنا تاع دست لوبيا وخلاص، خرشف، ماشي تاع ستاربوكس، ماشي تاع الحوايج هذو. باك مقودة على بالك. ستاربوكس، على بالك ستاربوكس يخدموا فيها شكون يخدموا فيها؟ العرب يا ربك. مقودة شوية على بالك ال service، على بالك هذا ال service، surtout حنا العرب تاعنا ال service نايضين تقال يا ربك. تدخل ستاربوكس يقول لك على بالك واش حيقول لك ستاربوكس؟ يقول لك السلام عليكم، واش راك؟ لاباس؟ bien، واش تحب تشرب؟ قهوة مزيره خفيفة. على ستاربوكس ينيكوه يديكلاروه في الجزائر. ستاربوكس يديكلاري يغلق تماك. سبي عباد مقودين هباك، لازم يفورموهم في الماريكان. هنا كي يفتحوا ستاربوكس لازم يبعثوا خمسة جزائريين يجوا الماريكان هنا ينيكوهم واحد العام هنا باش يفهموا ال système كيفاش الخدمة، وبعد يهبطوهم، ما يقودوا هبطوا الجزائر يخدموا ستاربوكس، كيفاش تعاملوا مع الناس، كيفاش تهضروا، كيفاش. خاطرش مقودة formation في الجزائر على بالك. الجزائر باك تدخل عند القهوة يمشنف عليك الصباح، يحط لك هكا، ما يهضرش كاع معاك مع الصباح، باك يدير لك هكا مزيره ولا بيدو هكا باك. هذاك هو الكود، هذاك هو الكود كيفاش قراوه. باك تلقاها على بالك يضرب presse مع الصباح، ستار حليب، هذيك ميفاي، هذيك هي la journée، هذيك هو الفيتامين تاعو على بالك. هذاك هو ال vitamine A و B C على بالك. خلاص يدمر الدنيا على بالك، كلشي حيطلع بلاد على بالك، او رايح طالع كلش هكا. قود هذا الشعب، هذا الشعب هذا عايش هباك في الازمة تغذية يا ربك على بالك. راسو ما شبعش، كرشو ما شبعش، راح يخدم باك يسأل مع الصباح هكا، شبيك؟ البرد عندهم باك، برد بزاف، ولا حيطلع سواري. هذا كنعرفك، كنعرفك، لا سباقي لابس معاك شي جزائري انت. ايه انت عايشه في فلوريدا، نمبر يو اورلاندو. وكيف الاحوال؟ بخير؟ بخير، وانت؟ والله لاباس الله، الحمد لله. كيفاش رايك اورلاندو؟ اورلاندو كيف ديما. ديما. الحرارة الصهد. انا بدلت ديال state، راني دوكا راني في كولورادو. بدلتي state؟ نتوما عندكم سهل غير كتبدلو state. ماشي سهلة ولا حاجه، دقيقة برك، صعيبه، صعيبه، فيها تخمام، فيها لا باكي plan باش، ماشي سهل باش تبدل state، صعيبه. انا بدلت ماشي state، قاره. مشيت بزاف، مشيت 4 ايام في الطريق باش لحقت البلاصة هذه. لا طبعا، راه تبدل state بحال تمشي من دولة لدولة بالنسبة للمساحه. دولة الجزائر، السعوديه، السعودية هكا. قال لك دينيفر، واش في دينيفر ولا فين؟ لا لا، راني نكونترولي الكاميرات هنايا بك. ها؟ كاميرات راني نكونترولي هنايا، سما كاميرا فيها مشكل ولا حاجة ولا en bloque باك نديكونيكتيها اونلاين. آه، okay. آه. ما فهمتش ولكن أوه. Ça va، بخير، مزيان. لا لا، حتى واحد ما كيكبس انايا. شوف شوف شحال الناس كيتفرجوا، عندي تكبيسه وحده. كتحملونيش؟ واش ما كتحملونيش ولا كيفاش؟ لا، المشكل هنايا كلشي كنا نهضروا في امور العقيدة تاعنا، شافوا ديال الشجرة الكريسماس موراك، هذيك الكريسماس زعفوا. زعفوا، ما يحبوش. مورايا هذيك الشجرة مورايا، ماشي كريسماس مورايا. على بالي شجرة تاع la Noël. مصطلحات، المصطلحات خصك تستعملوهم في البلاصة المناسبه. هذه ماشي كريسماس مورايا، كريسماس راه عيد، كريسماس راه عيد. افهمي الاخت، افهمي الاخت، دقيقة برك. الشجرة موراك دوكا، الشجرة موراك، هذاك العيد الكريسماس، عيد الميلاد تاع الكفار، فهمتي؟ تاع الكفار. هذه هي. ما ديريش روحك سما كيش نفهمك ديال American style كلشي ديال. كنسولك. في لا. الجزائر. تسولي. في الجزائر ملي كتمشي للمول ما كتلقاش الشجرة في الجزائر؟ ما كاش هذا كلشي، لا يديروا، ما كاش هذا. كي تدخلي الجزائر كيفاش تطيحي؟ كتمشي للمول كتلقى الشجره، كاين. كتمشي كتلقى تسمى الشجره. دابا انت تعرفي انت آه؟ تعرفي مزيان، تسمى تعرفي انت ما فهمتش، امريكانيه امازيغيه ولا مغربية امازيغيه؟ ما فهمتش. شجرة ديال راس السنه، ماشي كريسماس، لا. لا الاخت، انا قلت لك انا ديال فيها، دقيقة دقيقة دقيقه، ما تعيليش. اسمعي، ما حبيتش ديال نحماق راسي معاك بزاف. انا قلت لك ديال انت كي داير امريكان وانا امازيغ، ما فهمتش انا، انت شرحيه؟ كيفاش؟ انت شرحيه ولا امازيغيه ولا كيفاش ديال العقيدة تاعك؟ العقيدة تاعي، واش العقيدة تاعي ريفيه ولا شرحه انتوما شرحه. في بلاصتهم قلت يا رب العالمين. الاصل ديالي، ماشي العقيدة ديالي. ودابا درك انت كيفاش راكي في الماريكان؟ هذاك مشكله، كيفاش دخلتي الماريكان؟ ما فهمتش انا. العقيدة ديالك نتايا، دابا قلتي لي انا واش العقيدة ديالي امازيغيه ولا شرحيه، جاوبي جاوبي. سولني. ما تحمقينيش راسي، ما تحمقاش، شوف غير ما تحمقي راسي. وغير اسمع. جاوبي. يا السؤال جواب، انت الاصل شرحيه؟ ديالي ريفيه، الاصل ديالي ريفيه. يا سما في دوكا راني فهمت، عمرني نهضر دوكا مزيان. فهم معني هضر، شوف دابا شتي داك اللي فيهم. لا لا، دوكا ديال هذاك راني فكرتيني في الريافه، يحطوا حجره حجره حجره، يحطوا حجره فوق راسهم ويمشوا بها. هذا وين فهمت الزواوه. شوف، انا ماشي هنايا باش نثبت راسي، انا ماشي هنا باش نثبت راسي. شوفني كيما بغيتي، شوفني كيما بغيتي. على بالك واش نقول لك، الله يجعل الخير ان شاء الله. على بالك الامريكان من داك يدخلوا الجهل شوية في البلاد هذه، يدخلوهم باش يستعملوهم من باك. يعني ديال راس السنه، ماشي كريسماس. Anyway، انا كنشرح ولكن انت راه تقدر تفهم اللي بغيتي، يعني ما عنديش مشكل. حاسين مسعود، شكون حاسين مسعود؟ الشرحيه، okay. شكون حاسين مسعود كيقول؟ شكون حاسين مسعود؟ ما نفهمش ديال شنو يهضروا، باك يتعاقد عندك الناس معوقين. بما قلتي ما عندكش، ما باغيش تهضر فيها، اذا عندك مشكل مع على بالك انا عييت وانت عييتي، تهبى دركا خلاص، ça y est صحيح. هاد حاسين مسعود. Be nice، be nice، be nice، be nice. واش be nice درت لك انايا؟ راه انت اللي جاوبتيني. كي انا تهضري يا اخي تهضري كلشي خلاص، كي تهضري وتعاودي وخلاص. نحبسو؟ شنو نحبسو؟ انا كنقرا، انا كنقرا، انت اللي كتنكرها بوحدك. Voilà. تنسى لا تنسى لا. الامريكان هذه على بالك، هذه يعيطوا لها حمقى تاع الامريكا. دابا الامريكان هذه دابا تدخلها بك شوية الحمقى، هادو الناس هادو بك شوية يستعملوهم شوية هكا، هذاك مقودين الامريكان، هذاك غير يدخلوا هذاك من داك يدخلوا هادو تاع الشروحه تاع الروايف هادو، هذوك الريف هذوك عايشين هكا باش يشوفوا ال monde هنا كي يجي في الماكل كيفاش يتخالطوا. بالكم يا ربك شحال تهدر، شحال تهدر، شحال تهدر، شحال تهدر. هذاك هذيك راك عايش معاه، لا تهبل ولا ديري عفسه مقوده في حياتك، هذاك عفسه مقوده في حياتك، هذاك مقوده، هذاك لا تدخل الحبس ولا حاجه. اسمع، علاش الدنيا دي كلكم ما تزربوش؟ هذاك لازم دائما تخمم ما تحط رجلك، خمم خو، ما تزربوش في هذه الدنيا هذه. Imagine هذه تعيش مع تنيك لك حياتك ولا دير كاش ديكا، دير ديكا، ما فهمتش. يا ربك الحمد لله يا خو، بك انا بعد اليوم هادو بك مسيا بك. بيانو. ¿De dónde eres? اوكي. ¿De dónde eres? ما فهمتهاش. ¿De dónde dijo? No le entendí. اوكي، ما عجبتنيش على بالك دايرة التصويره تاعها profil bikini pinky ولا حاجه. No, حرام. Spanish. حرام حرام حرام، فهمت؟ البيكيني باك مع الاخر حرام حرام، ماريا حرام. علاش ديري ال bikini pinky Playboy Victoria's Secret كلش هكا تسخني في الناس؟ على بالك الناس مقاودة عليهم، على بالك هم حاصلين في الدنيا، تزيدي تسخنيهم. كش واحد طالع معايا؟ ما كاش. اوكي، ما فهمتش انا، دخت انا. كي نطلعو توا هنا. عليكم. والله بصاب. واش راك حبيبي؟ الله يبيع، الحمد لله اخو. والله غير توحشتك خويا. اسمع، راني في نابولي حبيبي. وراك؟ ها؟ وين؟ نابولي نابولي. صح، لا لا، راني خدام تما، ماشي بعثوني خدمة تما. خدمة في نابولي؟ نابولي بلاد الخدمه. لا لا، بعثوني لواحد الشركه. الشركه؟ نابولي فيها الشركه؟ تاع محمد، شركه، واحد الشركة تاع الغاز. غاز؟ نابولي، نابولي عندهم الغاز؟ اقسم بالله غير شركة تاع الغاز. هذاك نابولي راك تحكي، نابولي نابولي، هذاك شوية نابولي شويه. ولا غادي ستوريك حبيبي، ستوريك. يا حبيبنا انت تحلم واقيلا، جاب لي ربي يوتيوب، تاع يوتيوب تشوف هكا نابولي روم. لا لا، بلاصة ستوريك خويا. اوكي، زيد حبيبنا، داير drapeau تاع اسبانيا، الجزائر، زيد كمل، نابولي فاني كاتب، زيد. الله يا امين يا خويا، غير نحبك ونشتيك ومين نشوفك عباك نحي لي ذيك الخاطر، parce que خلو. تحب تعيش تحلم، ما تحب تعيش هكا نابولي روم هكا. والله غندير لك la cam، ولا غير شوف، غير نضحك معاك، ندير لك la cam، شوفوا راني، ها والله راني خدام الليل، ها شوفوا راني. واش راك تخدم في نابولي يا خو؟ الغبرة ولا واش؟ والله غنوريك واش نخدم خويا، ها. والله غنوري خويا، والله غنترك خويا امين، والله غنحبك. شوف لامين، ها وراني خدام خويا، راني خدام في sécurité supermarché. اوكي، نعم. راني ميلانو شريك، صح، كنت عارف. على بالك المشكل تخاف كيش نهار يدخل لك واحد تماك هذاك يجريك يتعبك هذاك. لا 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 لا، راني راه ال supermercato هذا راه مغلوق امين امين. باش راك تعس، عندك حطبه ولا حاجة ولا pistolet باش؟ لا لا لا، simple simple simple. كيفاش simple؟ سما انت كي يدخل عليك واحد يقول لك انا simple، يصدم عليك. لا لا، كلش مغلوق، كلش بلا l'alarme وكدا مغلوق شغل. كان ناس مقودين ما يعرفوا l'alarme ما والو، يصدموا direct دابا كي يجوع. واش يجي يسرق؟ يرحم باباك، يجي يسرق تاع 5 اورو، 7 اورو، ميتين بالشر. شريكي هنايا الشر ما تخلع، اسمع، ما تخلعهم لا ميلانو ولا شكوكو mais قالت لهم. اسمع، نقول لك حاجه، شوف، والله نهضر معاك، نهضر معاك في الخدمة تاعك. imagine راك خدام دركا ويصدم عليك واحد هكا مقود هكا، يدخل عليك، واش عدير له؟ ولا غير نقولوا، شوف، اقسم بالله يا امين، هاك شو نقولوا؟ نقولوا خدي واش تحب، ما تظلم، ما تاذينيش بك. هذا هذه بارك، هذا ما كان، ah oui. ولا غير اش غنقول له؟ وعلاش تقول لي راني خدام؟ معلاش تقولها لي بالخشينه هكا راني خدام؟ تسمى فهمتني، هاك حاكم. راني خدام، هاي ceinture محطوطة هنايا، وراه الشيء اللي من تحت sécurité. خويا لامين، انا ولا غير نحبك، انا ولا غير بكري نحبك، نحبك صح، ماشي شغل تعجبني، خلوي خلوي، عبالك خطره خطره. اسمع، عندك الزهر، عندك الزهر راك في نابولي هكا تعس في market هكا، راك في امريكا تخدم على la sécurité، تفهم واش معناتها sécurité هناك. اه، امريكان صح، امريكان تحس واش معناتها sécurité. حبيبنا، كي يصدم لك بالسلاح، حطوا لك السلاح في راسك، اللي تماك تعرف واش معناتها la sécurité. ما تقعد لامين لامين لامين، تما ما كاش اللعب. اسمع، بعد قول لهم تماك، قول لهم تماك، يقول لك واش، يقول لهم I'm security guard، يلهوا بيك تماك. درت لك الول، اصبر، شنو ندير لك واسمه باش تشوفني خويا لامين، انت انسان طيب وندخل لك، تسمع، ها هكذا، ça va هكذا، راك تشوف في خوك. راني نشوف فيك، إيه، الله يبارك، grande taille، grande taille. اي oui، لا. خلاص خلاص، الهضرة سلاح ماشي مصلحة. ما تقعدش يا راجل هنا ولا غير سلاح لامين. واش من عام طلعت انت حبيبنا انت؟ واش من عام؟ انا عندي لامين. باين هذا. ولا غير شوف، كنت en 2013 نطلع نحبط، نطلع نحبط، ومن بعد نهار décidé 2022 خذيت la décision، راني هنايا مستالي. ماشي marié باين. لا لا، marié. آه، مليح بيا، والله مليح. ولا marié خويا، marié avec une femme polonaise. Bien. والله، وانت واش؟ ما تقوليش حبطت. واش هبط؟ في البلاد. راني في امريكا. آه. وشكون اللي ديك نهار الفيديو تاعك، بعث لك فيديو قال لك يا لامين يا لامين، كان طالع معك وقيل في ال live ولا عفسه كاين، بعد خرج لك قدام الدار. شحال في عمرك؟ شحال l'âge تاعك شحال؟ شحال تعطيني؟ والله ما بالي، بصح تبان لي، ما فهمتش انا، تاع الثمانينات. خسارة عليك، 32 خويا لامين، 32. 32 سنة يا ربك، راك كبرت حبيبي، كبرت كبرت يا علاش كبرت؟ 40. قول والله. والله بالك نفوت. تقي مولاك لامين، تقي مولاك حبيبي. بالك الكاميرا مقوده، ماشي نداير، ماشي مشكل نتاع. لا لا، بالك l'image تاع البلاد ماشي مليحه. لا، الكاميرا. اسمع، والله يا لامين لامين، واش غنقول خويا، هذاك الفيديو شكون اللي دار معك في كان معك في ال live، بعد خرج لك انت كنت بالبالون. بالك هذا حاجة اللي تعجبني فيكم انتم تاع ال sécurité، عندكم الوقت يا ربكم تفرجوا les vidéos اماك. ولا غير صح، عندكم الوقت يا ربك، normal، عندكم انت بالك يكمل الفيديو تاعي، يكمل ال live تاعي، ومازال راك تشوف كاش واحد هكا بالك مقوي هكا. اسمع لامين لامين، اسمع، كنت نحكي مع خويا الكبير في البلاد، اسمع، وما قال لي دير la cam تشوف، قلت له، قال لي واقيلا راك خدام في الليل، قلت له، قال لي في قهوة parce que انا ما بلي نجيب فيه الوقت، اسمع صح. شحال عندك تخدم الليل؟ شحال حياتك كاع الليل؟ Non، نخدم des fois الليل، des fois النهار، des fois. يا صديقي. انا. انا واحد الوقت كنت نخدم نهار كنت عايش في نابل، كنت نخدم بوديغارد مع les chanteurs تاع تما، les chanteurs stars. لامين، اقسم بالله، والله غير sérieux، والله غير les chanteurs stars. هنا شغل راك تعرف، مش كيما في شغل في البلاد، ولا شغل هما يشوفوا chanteur star في البلاد زعما شغل حاجة كبيره، هنا حاجة عاديه، تسمع، بالنسبة لهم. اسمع، تماك la sécurité كيفاش تتعامل مع الناس في طاليان؟ Bon، بصح ça dépend les endroits. دوك انا من قبل كنت نخدم في ديسكوتيك، راك فاهم؟ واحد الوقت نهار كنت جديد كنت نخدم videur في ديسكوتيك في نابل. كنا نضربوا لامين، تخرجوا طيح عليه بالدبازي للراس. Ah oui، كنتو كيما كنسمع الضرب. لا لا، بصح دوك كيما دوك انت راك خدام لهنايا، اقسم بالله غير نحكي معاك sérieux، قبيلة توسوست مع واحد زوج عباد كانوا في طوموبيل لهنايا، parce que علاه هنا اللي يجريسي ويكاسيو الرومانيين هذوك، الزنقر هذوك، راك فاهم؟ تسمى انت خير منهم هو. مقود، انت جزائري وش بيك مقود؟ انا شريكي، الناس راهي بايته في البرد مدروقيا. OK. خسارة عليك خويا لامين، جاو قبيلة عيط les gendarmes جاو يجروا. ما تحبطنيش، يرحم بابا ما تحبطنيش. عباك ساعات الصوم تكون live يكبوا لك ال live، والله العظيم. والله غير خويا انت، والله غير تحلالي قصرة معك، والله بالك زعما تغلط، بالك تغلط تحبطني ولا تطيح لي، parce que راك تطيح من قلبي محشيت لك من بعدها. Oui. اقسم بالله غير نشتيك، والله ما كنت خلوه. والفيديو اللي قعرني، الفيديو اللي قعرني، هذاك اللي كان داير بك فيديو يقول لك يا لامين وين راك، انت تقول قدام الدار، راك تسمع، من بعد خرج لك شكون هو هذاك، شكون هو؟ ما فهمتكش، كيفاش شكون هو؟ انك كنت في ماريكان، كنت بالبالون قدام الدار. درك هذا مقود هذا، باك لازم تجيب باك حاجة تكنولوجي، لازم تعاود كلش، يا ربي تفهم، مقود هذاك، عندك الوقت. والله ماشي هذاك فيديو عجبني بزاف، ماشي عيط لك في التليفون، ما انت قال لك لامين وراك، تاكلوني قدام الدار، بعد تم كوبا لك، خرج لك هكذايا. اه، اسمها choc خو، كلشي فيلم. لا لا، ماشي قضية choc، ولا ما على باليش شكون، واحد يوتيوبر ولا في ماشي هذاك الكافي، هذاك اللي عايش في ماريكان، هذاك الباتني. لا، ماني عارف يا خويا. واسمو هذاك خرقيسو، هذاك اللي يلعبها زعما لعب ال star فوزي VIP. اصبر ندير double son، دقيقة برك، ديبلوكيت، اصبر تشوف.